السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا في صحة جيدة. غنشارك معكم الخبيزه المقله مطيبه على العواد، وشوف شوف المذاق الناول ديالها كيفاش كيجي تبارك الله، رطبه ومنفوشه. وعندي عادية عاي شوية د الملح وشوية د الخميره، وديك الخميره ما شاركتهاش دابا معاكم. عملت شوية د الملح شوية السكر، عندي فينو، طحين مسمن، طحين الزرع، طحين رطب. والمهم بقيتو على بسم الله على بركة الله. دابا غنخلط العجين ديالي والخميره انا عامله بلاتي. انا دابا غنخلط الخميره هنايا، خلطتها بشوية د الماء وكبيتها في العجين، كبيتها في العجينة ديالي. والمهم هانتوما كتشوفوا معايا دابا غنشارك. اسمحوا لي ما طولتش عليكم بزاف. ايوا دابا هذا الطحين، عندي طحين الزرع، غنفند غنبنش، حنا كنقولوا بنيش تبارك الله. شوفوا ديك العجينة خرجت لي. المهم كما كتشوفوا دابا عملت لها بنيش، عملتها تخمر في الزيف ديالي. هانتوما كتشوفوا دابا ها هي عندي في قصعه، كنقولوا حنا قصريه كنقولوا راه قصعه. المهم تشوفوا معايا دابا راني انا عملتها تخمر هنايا في الزيف ديالي وخليتها تخمر. المهم ودابا ساليت، المهم وساليت دابا عملتها تخمر كاملة. دابا غنمشي نولي الكانون على برا، حيتاش كان طاح شوية د السمرة طاحت بالليل. ايوا فزيت هذا الكانون. دابا غنجمع هذا العواد ويوا نشعل العافية كيف ما قلت لكم، باش المقله يسخن على الخاطر ديالو، باش الخبز طيب محمر على وجهه. المهم هانتوما كتشوفوا معايا دابا نخليه يحمى مزيان يسخن، والعواد كيسخنوا حيتاش الصباح نلا، حيتاش كتسكو السمرة، السمرة كتفزك العواد، ما كتخليش العواد يشعلوا دغيا، علاش كيطلقوا الدخان بزاف. المهم هانتوما كتشوفوا معايا دابا بسم الله على بركة الله. انا عملت الخبزة الاولية طيب. ايوا بقوا ان شاء الله معايا تنسالي هاد الخبيزات. ايوا وشوفوا معايا زعما عندنا شوية ديال المحابك على برا، ديك مقاليد الغارس المحبكين. المهم انا عندي هذيك كانون في هاد البلاصة هادي كنطبخ فيها الخبز دائما، فين نطلع عند الوالدة كنعمل هاد المقله هذا نطبخ، ما بقاش يقلع حيد البوطه نتا جهة وحيد الفران نتا جهة. المهم انا عندي المقله هاد العواد والخبيزه هاد العواد، ديما خبيزه هاد العواد عندي هاد ملي كنت باقا صغيرة، وانا عندي هاد العواد كنطيب عليهم. وعندي هاد كانت عندنا واحد برا كتهرس، ديك البرا كتهرس ولا العواد ديالها. المهم دابا تبارك الله هذه 7 سنين اللي وطالعه في 8 سنين مجوجه. ايوا ملي نطلع بحالي في العطلة يدار المدرسة يكونوا العوام ما يقراوش، كنطلع عند الوالدة ديالي كنعدل هاد الخبيزه د المقله ونعدل الشيء على العواد. المهم انا كتحمقني الحاجة ديال العواد كتجي لذيذة. المهم هانتوما كتشوفوا الخبيزات ديالي كيفاش كيطيبوا محمرين ومزيونين. ايوا وبقيتو معايا حتى النهاية ان شاء الله. ساولي شي like، ما تساولي شي abonner، ايوا خليوا لي الاعجاب ديالكم التعاليق ديالكم الله يخليكم. شوفوا معايا الجو ديال الصباح كيفاش الصباح، كيفاش جا الجو ديال الصباح تبارك الله، كتشرق الشمس دابا هذه 8. المهم كما قلت لكم دابا الشميشه ديال الصباح كتشرق، هانتوما كتشوفوا معايا، حيت حنايا جينا موجهين في الشميشه تبارك الله وكتشرق فينا الشمس. ايوا كيك واحد الجو مزيون تبارك الله ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا على الجو، شوفوا الجو ديال الصباح هذا. اليوم بغيت نشارك معكم الجو ديال الصباح، هانتوما كتشوفوا معايا. ايوا صباح الخير عليكم، صباح النور عليكم، تصبحوا منورين ان شاء الله مع هذا الشميشه ومع هذا الخضوره. المهم يا سلام واحد المنظر. المهم هانتوما كتشوفوا معايا. ودابا ان شاء الله ساليت الخبيزه ديالي من الطبيخ، حنا كنقولوا كنطبخوا الخبز. ها تبارك الله طيبت هنايا عندي عدلت 6 الخبزات تبارك الله قد المقله، حيتاش المقله ان شاء الله كنت عاد جعلت له العافية كان يحرك شوية الخبز، دابا شوية نقصت له العافية. وهانتم كتشوفوا الخبز ديالي كيفاش جات تبارك الله ما شاء الله. شوف تبارك الله جات مهاويه و كيف كنقولوا حنايا منفوشه زعما الخبزة خفيفة. المهم هانتم كتشوفوا معايا، ما تنساوش like و abonner وخليو لي فيديو اخر جديد ان شاء الله، وديما النهار.